السلام عليكم ومرحبا بالجميع في فيديو واحد اخر جديد. لي فيديو ديال لاشين ديال اي سي فورماسيون اللي كاين فيها دي فيديو اللي هما غراتوي بطبيعة الحال، دي تيتو ديال لانفورماتيك وديال لا كونطابيليتي. غنكملو في لي تيتو ديال لادوب فوتوشوب. كنا شفنا في لادوب فوتوشوب الفيديو الاول والثاني والثالث، شنو الرابع شفنا هاد لوتي اللي هو لوتي ديال لا سيليكسيون ولوتي دي بلاسمون جوج باش خدمنا. دوك كنا باش نفتحو فيشي واحد اخر، فيشي نوفو. هنا كناخد هذاك لو تيب لو تيتر ديال لو فيشي ديالي. الوغ حنا بغينا نخدمو سور لو ويب بيان سور، نخليو هاد لي ميزور اللي كاينين عندي هنايا وندير ليه اوكي. دوك هنا هذا لو بلان دو طرافاي ديالي، البروميي ولا لاغيير بلان. دوك برومييرمون الفو نغوي هاد لاغيير بلان ديالي اللي كاين عندي ديال لو بروميي كالك. الوغ الا بغيت ناخد شي فوطو نخدم عليها هاد لاغيير بلان بيان سور، هنا بطريقه اللي هي سهله قلنا كنديرو فيشي امبورتي وكنجيب لا فوطو اللي بغيت نخدم عليها. دوك هنا انا كاين عندي دي فوطو اللي انا دايرهم في البيرو ديالي، نمشي ناخد اون باغمي لي فوطو اللي غادي نخدم عليها. ناخد هاد لا فوطو ديال هاد ليماج اللي كاين عندي هنا، ندير لها امبورتي. كتجي عندي لا فوطو ديالي بيان سور. بالنسبه لا فوطو ممكن نكبرها وممكن نصغرها باش تجي لا فوطو ديالي قد ليسباس دو طرافاي اللي كاين عندي. باش نفاليدي لا فوطو كنديرو اونطري. كاينه اون بتيت رومارك اللي هي تري امبورطونط ملي كنخدمو ملي كناخد واحد لا فوطو، كندير كونترول جي بوغ ديبليكي هداك لوكال، يعني باش يولي عندي لوكالك ديالي منو جوج وتبقى عندي حتى لا فوطو الاصليه. لاحظوا معايا هنا بحال درتي كوبي ديالهم، ها لا فوطو الاولى ها لا فوطو الثانيه، دوك جوج بهم اللي كاينين عندي، ها هي الاولى ها هي الثانيه. حنا في غالب الحال تنخدمو على لا دوزيام باش يبان لي لا ديفيرونس ما بين لا بروميير ولا دوزيام. غادي نشوفو هاد لي زوتي. باغمي لي زوتي كاين عندنا هاد لوتي سيليكسيون ولا لوتي اللي كاين عندنا فيه لوتي باكيت ماجيك ولا لي سيليكسيون رابيد. غادي نبداو بهذه هي الاولى، هذه سيليكسيون رابيد. دوك البيرمي دوك دو سيليكسيوني رابيدومون اون بارتي اللي كتكون عندهم لا ميم كولور. لاحظوا معايا كيجي حتى عند هاد الطوير ممكن انها ما تاخدش ليا حتى لا سيليكسيون ديالو. دوك هنا ها هي دوك كدار لا سيليكسيون ديالي. دوك كنبقى غادي كندير لا سيليكسيون بيان سور. لاحظوا معايا يدخل واحد شويه هنايا في هذا ديالي. لاحظوا معايا بالنسبه لهذا قلنا كاينه في لابار ديال لي زوبسيون. دوك كاين عندنا دي زوبسيون كاين عندنا فيه هنا موان. دوك بوغ دوك الا كانت عندي بليس بوغ اجوتي لا سيليكسيون ما بوغ دوك ريدوير دو لا سيليكسيون. ها هي دوك نقص من لا سيليكسيون ديالي. دوك هنا هاد الطوير هذا نقصو هاد الحويجات هادو من لا سيليكسيون ديال. دوك هادي حتى هي نحيدوها من لا سيليكسيون اللي كاينه عندي هنايا، ونحيد بيان سور حتى هادي من لا سيليكسيون اللي كاينه عندي. هي تحيدات. نحيدو هاد شويه اخر اللي كاين عندي هنايا، وهنا جو بو اجوتي شويه اللي كاين عندي هنايا نقدر نزيدو في لا سيليكسيون. ها هو كنزيد هذا ونزيد هاد شويه هنا لداخل. ها هو نزيد هذا. دوك هنا نحيدو هاد شويه اللي كاين عندي هنا غير باش يبقى عندي داك الزين ديال الطوير ديالي. هنا كنخدم غير على هاد السوغ بوغ اجوتي بوغ ريدوير حتى كنجيب لا سيليكسيون ديالي قد البلاصه اللي بغيت انا. ها هي طري بيان. باقي لنا واحد شويه هنا نحيدو هاد لابارتي اللي كاينه عندي هنايا. طري بيان. دوك بريسك راه عندي لا سيليكسيون. اشنو بغيت انا ندير لا سيليكسيون دابا؟ علاش درت لا سيليكسيون؟ دابا جو في لا سيليكسيون ديال هاد لاغيير بلان اللي كاين عندي ديال هاد الطوير هادي. الا بغيت ناخد لا سيليكسيون ديال الطوير راه سامبل، اما كنكليكي بوطون دروا وكندير انفيرتير. لاحظوا معايا ملي كندير انفيرتير كيولي عندي الطوير هو اللي مسيليكسيوني. دونك الا كان عندي غير جوج الحاجات ساهله سي سامبل انني كناخد الاول ونعاود ناخد الثاني. انا وهاد الطوير هذا بغيت نهزو غير هو بوحدو ندير لشي بلاصه واحده اخرى فيشي مثلا نوفو، ونعاود نفتح واحد اخر اللي كاين عندي هنايا ديال الويب. ها هو ندير لي اوكي. هذا
هذا سي ان تيتر وهذا ان تيتر واحد اخر، هذا فيشي وهذا فيشي واحد اخر. الوغ الا بغيت ناخد هذا شنو كنديرو قلنا هاد لوتي اللي كاين عندنا هنايا ديبلاسمون، نكليكي دوك هنا الا كليكيتو بالانجليزي هنا هز ليا كلشي، ندير كونترول سي، كونترول سي سيتادير كوبي، نجي لهنا لهاد لو دوزيام كالك اللي كاين عندي هنايا كونترول في، لاحظوا معايا هنا بان لي ديفو، دونك سيتادير لا سيليكسيون لي با اون سيليكسيون اللي هي مزيانه ديال هاد الطوير هذا، دونك كونترول سي وكونترول في، دونك هنايا خديت غير هاد الطائر اللي كاين عندي هنايا بوحديته، دونك ممكن نخدم عليه غير هو الا كنت محتاجو غير انا غير هو بوحديته هنا، ها هو خديته. دونك هنا ناخد هذا، دونك في الحاله المعاكسه الا بغيت نجيب له لا بارتي الاخرى اللي كاينه عندي، دونك سي سامبل كليكي بوطون دروا قلنا، دونك كليكي بوطون دروا في ليماج ديالنا كامله، ولا نمشيو ليماج لا سيليكسيون باردون، وندير ليه هنايا انفيرتير، وهنا غادي ياخد ليا بيان سور هاد المره اللي كاين عندي هنا، ندير كونترول سي دائما ونجيو لهاد البلاصه هادي، بحال بغيت ناخد هادو كاملين ندير هنايا كونترول في، لاحظوا معايا بالنسبه لهاد الطوير ديالنا هو جاتلو ليماج ديالو ولا البلاصه اللي كان فيها هو، دوك الحويجات اللي كانوا عنده هو راه كاينين عندي، دوك نقدر نكوبي ونكولي كيف ما بغيت انايا بيان سور ديك لابارتي اللي بغيت انايا ناخد. هنا لاحظوا معايا بالنسبه هنايا كونترول دي باش نحيدو لا سيليكسيون، نقدروا نخدموا بلا سيليكسيون ولا بالبلاصه اللي كنا خدمنا بها حنايا في الاول ديالنا، هاد لوتي هذا اوتي سيليكسيون إليبس، وناخد لا سيليكسيون اللي بغيت انايا، باغ اكزومبل بغيت ناخد غير هاد الراس ولا غير العين ولا غير البلاصه اللي كاين عندي ديال هاد الطوير هنا حتى لهنا مثلا بغيت ناخدها. الوغ هنا جو بو كنوريك على اسباس، جو بو ديبلاسي هاد لا سيليكسيون اللي كاين عندي هنايا، دوك حتى لهنا سي بون. بغيت ناخد غير هاد لابارتي، غير ردوا البال دائما راه كناخدو ديك لابارتي كي تي سيليكسيوني. الوغ دائما كونترول سي، ونقدر ناخدها غير هنايا، نديرها غير هنا بلا ما نديرها في بلاصه واحده اخرى، نديرها كالك واحد اخر ديالها نديرها كونترول في، غادي تلاحظوا هذا راه كاين عندي في بلاصه واحده اخرى. دوك هنايا نحيد هذا ونحيد هادي، ولاحظوا معايا بالنسبه لهنا لا تكوبا عندي غير هذا بوحديتو اللي كاين. الوغ هذا نهز هاد اللي كاين عندي هنا نديبلاسي هاد لابارتي اللي درت لا سيليكسيون ديالها ونردهم كلهم، لاحظوا معايا هنا رجع عندي هذا تا هو في بلاصه واحده اخرى اللي كاين عندي ديالو. الوغ هذا الا بغيت ناخدو ممكن ناخدو وندير ليه هنايا غير الت، ونجيب نحط واحد لابارتي واحده اخرى ديالو هنايا، ها ولاو عندي جوج ديال سميتو ديالو، دوك ديما الت ونعاود نجي لهنا ثاني وناخدو. دوك بهذاك لوتي ديال لا سيليكسيون جو بو فيغ واحد 3 ولا 4 ديال لي بارتي ديال هاد الطوير هذا اللي كاين عندي هنايا ديال هاد الببغاء ونرسمو ولا ناخدو. دوك هنايا بيان سور اترافير هاد لوتي سيليكسيون اللي كنا اما كناخد بهذا ولا كناخد بلوتي سيليكسيون غابيد. هاد لوتي الاخر اللي هضرنا عليه راه كنا قلنا راه هو لوتي déplacement avec lequel je peux déplacer bien sûr هاد لي زيليمون اللي كاينين عندي. وغير لاحظوا معايا بالنسبه لهاد لي زيليمون راه شاك كلمه راه كاين عنده في كالك ديالو، راه ممكن نكليكي هنا كيتحيد هذا، ممكن نكليكي هنا كيتحيد هذا، نكليكي هنا تيتحيد هذا، وهادو راه كاين منهم جوج راه باقيين بجوج بهم، نكليكي عاوتاني هنا راه غيتحيد. الوغ هنا الا خديت غير هذا بوحديتو بيان سور ممكن ناخد انا جي بوزوان سولمون ديال هاد الطوير هذا الراس ديالو ناخدو ونخليه، اولا هاد البليصه هادي اللي درت انا لا سيليكسيون ديالها ولا اللي خديتها ممكن نديها لبلاصه واحده اخرى، نديوها للبلاصه اللي كاين عندنا هنا، ها هي راه ممكن نجيبها لان اوتر فيشي اللي كاين عندي بيان سور في ادوب فوتوشوب ولا اللي كاين مفتوح. دونك هنا كيسالي هاد لوتي اللي شفنا ديال لادوب فوتوشوب اللي هي اوتي سيليكسيون رابيد، و كومون جو بو فيغ لا سيليكسيون سي با سولمون ديال شي حاجه اللي بسيطه مي ديال شي حاجه اللي تكون مزيانه. دونك بطبيعه الحال ما تنساوش تشتركوا في القناه وديروا الاعجاب ديالكم فيها باش تقدروا تستافدوا وتفيدوا وحدين اخرين. دونك شكرا للجميع، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر جديد ونشوفوا اوتي واحد اخر من باغمي لي زوتي ديال لادوب فوتوشوب. تحياتي للجميع، السلام عليكم ورحمه الله.